دايما بشوف المكان ده وعمري صراحه ما فكرت ان انا اقعد فيه، بس المره دي قلت هقعد فيه بقى خلاص. بعد ما الناس قالت الماتشا بتاعته ما تتفوتش وكل حاجه فظيعه والجو بتاعه تحفه، صراحه الجو بتاعه كان جميل بس الماتشا كانت سيئه، كانت وحشه قوي. اول مره اجرب الماتشا حقيقه ما عجبتنيش، وهم يعملوهاش حلو. وكمان الكريب بتاعهم صراحه كان جميل جدا، كان طعمه حلو، كان فيه فرايتي حلوه، بس اللي كان تحفه البيستاشيو شيك.